بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم الساده عشاق ومتابعي الساحره المستديره وموقع بورت سبورت. محدثكم كريم سالم، ولقاء يتجدد مع احدى مباريات الدرجه الثالثه المجموعه السابعه، ولقاء يجمع بين فريقي الجمارك ونادي سكه حديد الاسماعيليه. يمثل نادي الجمارك صاحب الارض والجمهور في لقاء اليوم اسلام الشهاوي في حراسه المرمى، خط الدفاع من الشمال لليمين احمد الشحات بالقميص رقم 21، الطرابيلي 5، احمد يوسف 6، واحمد حماد الطياره 17. في منتصف الملعب هناك محمد ماهر 8 والعشري بالقميص رقم 28. اما الثلاثي اللي تحت راس الحربه فهناك المهاري المتميز محمود العكش بالقميص رقم 30، عودة سليمان 10 واحمد حسن 70. اما المهاجم الهداف المتميز جدا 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 احمد المصري بالقميص رقم 9. اما نادي سكه حديد اسماعيليه اللي في موقف لا يحسد عليه تماما في هذه المجموعه، فبيمثلوا في حراسه المرمى وليد مدبولي، خط الدفاع من اليمين للشمال ابراهيم حته 3، محمود سمير 6، عمرو زدان 5، وعبده بيكهام 14. اما في منتصف الملعب فهناك الثلاثي اللوز 12، محمد فاروق 23، مازن 13. وهناك في المقدمه الثلاثي عمر خالد 16، تاحه 10، والهداف الذي ينتظر منه الكثير والكثير رمضان بالقميص رقم 17. بصافره تحكيميه من الكابتن احمد مقبل كحكم ساحه، مساعد اول كابتن محمد موسى، ومساعد ثاني كابتن محمد يسري، بيشرفوا مدينه بورسعيد من منطقه شمال سيناء لكره القدم. وطبعا مع كابتن محمد معاطي مراقب لجنه المسابقات، وكابتن عماد الالفي مراقب لجنه على مشارف منطقه جزاء نادي الجمارك. بتتلعب كره اماميه عاليه داخل منطقه الجزاء، خطيره بالراس وعاليه وتسديده خطيره خطيره. الشحات كده الظهير الايمن، الظهير الايسر عفوا، مرة تانية الكرة أمامية بيحاول يعدي اللوز، لكن عاملين شبكة دفاعية كده قصاده. حماد بيعدي، حماد حكم اللقاء بيقول مفيش حاجة على كورته. حماد العكش حماد اللي بيلعب كرة عرضية خطيرة خطيرة خطيرة، تتلعب الركنية عالية داخل منطقة الجزاء، خطيرة من أعلى نقطة. يوسف برأسية رقم 70 أحمد حسن، تتقطع مرة تانية من الطرابيلي، تتلعب اماميه انفراد وتسديده قويه وجول. الهدف الاول تاحه حط الكره في الشبكه، ولا اجدع لعيب كوره ولا حريف كبير ولا هداف كبير هداف كبير تاحه علشان يضع نادي السكه الحديد في المقدمه بخارج القدم بتسديده زاحفه ارضيه على يمين اسلام الشهاوي. بيلعب كرة أمامية في اتجاه عودة، طرابيلي يقف على كورته، عودة بشكل مهاري بالسبعات بتاعت زمان، لعيب شوارع يا ابني. مرة تانية لم نرى حتى الآن من لاعبي نادي الجمارك القطايف واللطايف والحلويات والمكسرات وكوكتيل المهارات. المصري واقف على كورته للعكش بعرض الملعب، مين مقرب له؟ العكش بيعدي بالمهاره، بيعدي خطيره داخل منطقه الجزاء، وبيلعب بعرض الملعب عرضيه خطيره. المصري تروح عوده سليمان، كان في الامكان احسن من مكان يا عوده سليمان. رمضان وانفراد تام انفراد، والشهاوي بيتصدى لاخطر فرص اللقاء. يعود مره ثانيه الى احداث اللقاء. يوسف بيلعب كرة أمامية ما بينه وبين المصري، ماهر على حدود المنطقة بيعدي ويفوت ماهر بعرض الملعب، ولا أروع ولا أجمل، تسديدة قوية وتصدي رائع لا يقل عنه روعة من وليد مدبولي حارس سكة الحديد. الملعب للعشري اللي بيغير ملعب للعكش من أصحاب المهارات. ورينا لمحة من لمحاتك، ورينا مهارة من مهاراتك، ورينا يا ابني تسديدة من تسديداتك. مرة ثانية بيحاول يعدي ويفوت، واللي يفوت يموت. على الشحات الظهير الأيسر لنادي الجمارك اللي بيلعب كرة أمامية في اتجاه المصري، خطيرة داخل منطقة الجزاء، خطيرة يا راجل يا مصري، يا راجل يا مصري. سليمان عودة بيلعب كرة داخل منطقة الجزاء خطيرة، لكن بيرتدي عباءة سوبرمان أحد الأبطال الخارقين وليد مدبولي حارس مرمى السكة الحديد، ورجل وليد بتعدي كده أي كلام يا راجل وانفراد تام رايح كده. تاحة والطرابيلي خطيرة. أحمد حسن بعرض الملعب لماهر، بيلعب كرة عرضية خطيرة يا راجل. مرة ثانية وليد مدبولي زي ما بقول لحضراتكم أحد الأبطال الخارقين النهارده. ركنية تتلعب بعرض الملعب خطيرة، لكن تتقطع مرة ثانية تروح للشحات داخل منطقة الجزاء اللي بيلعبها عرضية بعرض الملعب مرة ثانية من أعلى نقطة، تروح لأحمد
لاحمد طياره احمد فاروق مره ثانيه اتقطع وتبقى تحت عمر مره ثانيه تتشتت من عمر لاحمد حسن واقف على كورته، لكن تروح عمر اللي بيسد تسديده اماميه للوز، وعمر مره ثانيه وتسديده قويه. الشحات الظهير الايسر اللي بيلعب كره اماميه لاحمد ومره ثانيه تسديده من ماهر ودربكه كده داخل منطقه الجزاء خطيره. وبيطلق حكم اللقاء الكابتن احمد مقبل صافرته معلنا انتهاء احداث الشوط الاول. وليد الشناوي المدير الفني لنادي الجمارك هيسعى الى تنشيط خط هجومه اللي كان مفتقد للفاعليه بشكل كبير في الشوط الاول. بيعلن حكم اللقاء الكابتن احمد مقبل حكم الساحه عن بدايه الشوط الثاني. احمد حماد اللي هيلعب الكره العاليه داخل منطقه الجزاء خطيره، لكن بيمسك بكورته 10 على 10 مره ثانيه. وليد مدبولي حارس الماهر على حدود المنطقه مره ثانيه بيحاول يعدي ويفوت العشري الصخره التي يتحطم عليها امال المنافسين وامال المهاجمين في الوصول لمرمى الجمارك. متأنق عالي العشري مواليد 2003. الشهاوي حماد والشهاوي لكن بيخرجوا من الموقف المتأزم بشكل اكثر من رائع، ويلعب كره اماميه ما فيهاش حاجه، يروح عوده خطيره داخل منطقه الجزاء خطيره عوده والتعادل. عوده سليمان واحلى كلام، وقول كمان وكلام. ده انت مش راجل لاعب كوره ولا عازف جيتار، ده انت عازف كمان، عازف الليل. اللاعب الكبير عوده سليمان عازف الكمان اللي بيحرز هدف التعادل والتعديل في وقت مثالي، التوقيت المثالي. رمي التماس تتلعب سريعه قويه من الشحات داخل منطقه الجزاء لاحمد يوسف، تشتيته مره ثانيه بيحاول المصري، يا سلام يا مصر ولا اجمل بهدف. تروح للشحات بيلعب كره بعرض الملعب خطيره، لكن وليد مدبولي تقع من ايده، تروح في الجانب الايسر للعشري، بيعدي كده العشري ما يلاقيش المتابع، ما تلاقيش غير اللاعب بيكهام. يلعب كره اماميه الشحات في اتجاه المصري وسعد، لكن من اعلى النقطه طالع كده حارس المرمى يخطأ كده في الكوره، مفيش حاجه، حكم اللقاء بيقول مفيش حاجه. حماد العكش اماميه، حماد بيلعب كره بعرض الملعب كده خطيره، والمصري داخل بيلعب كره بعرض الملعب لماهر، يا راجل يا ماهر. كثافه عدديه من لاعبي الجمارك داخل منطقه الجزاء. مره ثانيه يوسف بيطلع من اعلى نقطه علشان يشتت للمصري وتسديده قويه وجول العكش محمود العكش. الله يا محمود، احلى كلام والهدف الثاني لنادي الجمارك. الله دي مش كوره، دي سيمفونيه بيقدمها لعيبه الجمارك البورسعيديه، بيعزفوا الحان السمسميه، ولا اروع ولا اجمل. هدف متميز جدا، تهيئه ولا اروع من يوسف. رمي التماس للسكه الحديد تتلعب سريعه. بيكهام بيلعب كره اماميه خطيره بعرض الملعب، وتسديده قويه زاحفه ارضيه من رمضان، يمسكها اسلام الشهاوي بشكل ولا اروع ولا اجمل. يقضوا بقى على احلام وطموحات نادي السكه الحديد في العوده للقاء. سعد داخل، سعد واقف على كورته، سعد مين جاي له، مين مقرب له، خطيره بيلعب كره بعرض الملعب المصري، والثالث الهدف الثالث. الثالثه ثابته يا مصري، هدف ولا اروع ولا اجمل عشان يضع الجمارك في المقدمه بهدف التقدم والهدف الثالث، ويقضي على امال وطموحات السكه الحديد بالاسماعيليه. بسم الله ما شاء الله، لاعيبه الجمارك النهارده متالقين، لاعيبه الجمارك النهارده منورين، لاعيبه الجمارك النهارده نجوم عاليه في السماء. المناطق الاماميه الهجوميه بيحاولوا يحرزوا هدف يعني يساعدهم على العوده للمباراه. المصري واقف على كرة المصري، بيعدي المصري ويفوت، ومعاها ضربة حرة مباشرة. هينزل كريم رشوان صاحب القميص رقم 11، وشوقي صاحب القميص رقم 3، بدلا من صاحب المجهود الوفير العشري صاحب القميص رقم 28، واللي بيتلقى يعني الإشادة من جميع الحضور. وخروج أيضا اللاعب صاحب القميص رقم 9، المهاجم الحريف المصري المخيف، الهداف احمد المصري صاحب الهدف. لان كان في كلام وكان في بعد الكلام حديث
ختموا الكابتن احمد مقبل بصافره تحكيميه متميزه حتى الان. مره تانية بيحاول يعدي كريم، وتسديده قويه من ماهر، الكرة رائع للاعب ماهر، وبيطلق معاه حكم اللقاء كابتن احمد مقبل صافرته معلنا عن انتهاء احداث الشوط الثاني والمباراه بفوز نادي الجمارك على نادي سكه الحديد بالاسماعيليه ب3 اهداف مقابل هدف، ليرتفع رصيد نادي الجمارك الى 15 نقطه ويلحق بركب المتاهلين الى دوري المحترفين، ويقف رصيد سكه الحديد بالاسماعيليه عند نقطه واحده لا تغني ولا تسمن من جوع. كان معكم كريم سالم معلقا على احداث اللقاء، واحمد يوشع مصورا للفيديو، ومحمد علاء مصورا للفوتوغرافيا، وقياده متميزه من رئيس مجلس اداره موقع بورتو سبورت الكابتن عمرو عمار. شكرا لحضراتكم، سعدنا بصحبتكم.